صور الاخر من بعيد. ما تهبطش في الفيسبوك. ها ولدي وش بيك؟ شي تهبط في الفيسبوك ما تبدا. ها احكم باللي على برا برا. يا هو هذاك اول شيء يلعب. احكم فاروق من هنا يكشف الواحد في الطلاوات. اي راه ولدي خلينا نديروا لي انا للناس. يزيد يضربوه بعيني يفلقوه يا راجل. يا اخي انت راح تبعثوه. لا ما نبعثوش. قاعد. رحتيها ولا ما راح؟ كيفاه يدردك؟ اي والله ماني قاعد نشوفها. ها هو قدامي. اي الشمس ضربت. ايه ضربه فيه. انا درت له الحجر باش يحط فوق. ما حبش. بس حوالك واحد ما حلو الباب. تحكم بيدك طول. ايه. ولا حلو الباب وعيط. ايه. هاو كي درته فوق la cage عيطت له شفته جا. توالفوا كيما هكا حاليا. ايه. حتى يكبر يبقى تبقى ال rythme نتاعو. هذا يحوس يدير جزيري. ايه. مريض. قال لي نفرسير كي شاف الفيديوهات تاع نعيط له ويجي، قال لي الغلطة تاعي انا. قلت له اخويا ربي يسهل.